story وعم بحكي معكم، بس للاسف انه كلها راحت. so كنت عم مشط شعراتي، عم ورجيكم كيف شعري صار بعد ما مشطته. so مشطته كله وريحت راسي، وبحس اول معاناة خلصت. شلت رموشي لانه ما قدرت استحمل بصراحة، خلص حتى حلقاتي لسه اشيل ال make up. so اللي صار انه مشطت شعري، وشفتوا ال curly اللي قبل شوي كنتوا شايفينه راح، بس لاني عملت هيك بال brush، يعني بس مشطت انا حرفيا فكل شي راح. شو رايكم بشعراتي؟ بدي امسح ال make up. وقلت شغلة تانية، انه نيال الشباب على هيك لحظة، انه هن عن جد ما بيفرق معهم، انه بس خلص بيرجعوا بيبدلوا وبيناموا. احنا عنا هلا لسه عندي انا ال skin care، لسه عندي اجدل شعراتي وامسح ال make up. ف yes، love you.